بونجور لي زامي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير كيف العاده. كيما وعدتكم في هاد لا فيديو غادي نكملوا شوا د فينانسمون وغادي نشرحوا اخر ايطاب د شوا د فينانسمون اللي هي لاكاف، وبالتالي غادي نكونوا سالينا فينانس دونتربريز كامله. لاكاف ابري فينانسمون هي اخر كيسيون كتكون في ليكزام، وفي هاد لا كيسيون كنجاوبوا عليها انطلاقا من الكيسيون اللي قبل. وشنو هي الكيسيون اللي قبل؟ كيما نتوما عارفين هي الديكيسمون ايفيكتيف، ومن خلال الديكيسمون ايفيكتيف كنختاروا لومبران ولا كريدي باي. ومن خلال هاد لا كيسيون هادي كتخلينا نجاوبوا على لاكاف، راه متعلق بشي. الا كانت الديكيسمون ايفيكتيف اللي اختارينا ديال لومبران كنديروا هاد لاكاف هادي، كنديروا لاكاف ابري فينانسمون بور لومبران. واش غنوريكم شنو هما الحوايج اللي كنحتاجوا فيها. اللي كنا اختارينا ديكيسمون ايفيكتيف ديال كريدي باي غتكون عندي واحد لاكاف ديال ابري فينانسمون بور كريدي باي بواحد لا ميثود درتها مختلفه على ديال الا كنت اختاريت لومبران. دونك تو لي كا انا غتكون عندي واحد لاكاف سواء هذه اللي قدامكم ديال كريدي باي سواء ديال لومبران. كتكون عندي وحده، ما كنديرهمش بجوج على حساب انا شنو اختاريت في السؤال اللي قبل من هذا ديال ديكيسمون ايفيكتيف. واش انا واش كان لو شوا د فينانسمون كاين عندي بوغ ديك لا سوسيتي هو كريدي باي، راه كندير دونك لاكاف ديال كريدي باي. كاين عندي لومبران كندير لاكاف ديال لومبران. في اول حاجه وفي هاد لا فيديو لوجيكتيف ديالي اننا نشرح لكم لاكاف الا كنتو اختاريتو ديكيسمون ايفيكتيف لومبران كيفاش نصايبو لاكاف ابري فينانسمون. هاد لاكاف ابري فينانسمون تشكون فيها هنايا لي زيليمون. هنا تيكون عندي غير لي فان داني، ما كيكونش عندي الديبي داني. دونك البروجي تيكون عندي في 2017 كيبدا في 2017، دونك كندير فان ديال 2017. بروجي يسالي في 2021 غادي ندير فان ديال 2021 عادي. تنبدا بلي فان، ماشي نبداش بالديبي. هادي اول حاجه خاصكم تعرفوا. نمشيو نشوفوا كيفاش غادي نحسبوا هاد لاكاف. هاد لاكاف غير واحد الطابلو نبداو نعمروا فيه، زعما ما تنجيبوش شي حاجه من عندنا ولا تكون عندنا شي حاجه في شكل ولا ما نعرف. زعما ما تيكونش فيها التفكير، حتى هي تكون غير دي غلاصه تنحفظوهم تنطبقوهم صافي. هذا ما كان تكونش عندي شي حاجه اللي واو. يعني انا جيت نبدا نقلب على دوك لي زانفورماسيون تنجيبهم تنحطهم. نبداو ريزولطا افون امبو. ريزولطا افون امبو راه ديجا تكون عندي في كاينه عندي في الاخر حسبتها باش حسبت باش كنت نحسب لي فلو فينانسيير. تقولوا لي ما عرفناكش علاش كتهضري فين كتهضر. انا نوريكم دابا علاش كنهضر. هاد الريزولطا افون امبو اللي تنجيو وغادي نبداو نحطوا لي مونطون ديالها وتنجيو تنحطوهم هنايا. منين غنجبدو هاد الريزولطا افون امبو كما قلت لكم راه كنجيبو شي حاجه من عندنا. هاد لاكاف باش نبداو نعمروا دوك لي زانفورماسيون اللي عندنا ديجا وحسبناهم في لي كيسيون سوا ديال شوا دانفيستيسيون شوا د فينانسمون تنجيو تنحطوهم. انا نوريكم هاد الريزولطا افون امبو منين نجيبوه. باش نوريكم منين نجيبو هاد الريزولطا افون امبو حطيت قدامكم اكزامبل ديال 2016 ديجا كنا خدمناه ياك متفقين معايا. خدمناه راه ترجعوا لي فيديو اللي قبل تلقاونا خدمناه كامل بقات لنا فيه لاكاف. نمشيو دابا نوريكم منين جبدو هاد الريزولطا افون امبو من هاد ليكزامان هذا. كنا خدمنا كيسيون الاولى طابلو دامورتيسمون، كيسيون الثانيه كانت يعني ديال طابلو دي فلو فينانسيير. ولا بقيتو عاقلين كنا حسبنا ريزولطا افون امبو اصلا باش نلقى طابلو دي فلو فينانسيير ونلقى لي فلو فينانسيير كنبدا باول ايطاب انا نحسب لا ريزولطا افون امورتيسمون اللي هي شيف طافير موان شارج ريال موان شارج موان لي دوطاسيون كتعطيني ريزولطا افون امورتيسمون. هاد ريزولطا افون امورتيسمون هاد لي مونطون اللي لقيت هنايا ديال 1650 2970 4242 5466 5466 هما ريزولطا افون امبو اللي تنحط انايا في لاكاف ديالي. هذا هو الطابلو منين كناخذ ديك ريزولطا افون امورتيسمون ولا افون امبو اللي قلت لكم
كتكون ديجا عندنا، وهاني وريتكم راه كنكونوا ديجا حسبناها باش نبغيو نجبدوا لي فلو فينانسيير. في الكيسيون الثانيه اللي تيعطيونا فيها نحسبوا لي فلو فينانسيير ونديتيرمينيو لي كريتير، كيكون خاصنا نحسبوا ريزولتا افون امبو. دونك نرجعوا دابا لاكاف ونحطوا هاد ريزولتا افون امبو. هاني دابا وريتكم مين تنجبدوها. رجعنا حنا دابا لاكاف كيما قلت لكم ريزولتا افون امبو. دابا سالينا منا وريتكم مين كنجيبوها، كنجبدو كناخدو غير كندير لهم كوبي كولي، ما كنجبدش حاجه من راسي ولا شي حاجه واو، غير كنكوبيهم وكنكوليهم هنايا. كنبداو كيما قلت لكم من الفان داني تنجيو تنحطو كاع دوك لي ريزولتا افون امبو اللي وريتكم دابا مين كنجبدوهم من طابلو ديال لي فلو فينانسيير. نكمل انا غادا معكم دقه غادي نقسم لنا l'amortissement des frais d'emprunt. amortissement des frais d'emprunt اللي متبع معايا لي فيديو راه يعرف اوتوماتيكمون سمع amortissement des frais d'emprunt، يعرفهم فين كاينين في لي زانفورماسيون. ملي تيهضروا لينا على شي امبرانت راه تيقولوا لينا راه احتاجينا ليه واحد هذاك بعدا بلاتي، وهذاك ليموبيليزاسيون اللي كنا درنا ليه الديكيسمون افيكتيف، وقينا عنده واحد لي فري دامورتيسمون، وقلتلكم هذاك المونطون راه تيكون عندنا، ومشينا تحسبوا لامورتيسمون ديالو. كنديروا مونطون ديال لي فري دوسي وكنقسموها على الديغي دونبرانت، كتعطيني لامورتيسمون كنضربوها 30% تعطيني ليكونومي ديال دي فري دوسي. داكشي كامل عقلتو عليه. دونك انا هنا باغا لامورتيسمون دي فري دونبرانت، انا باغا غير لامورتيسمون. يعني كيفاش نحسب لامورتيسمون؟ غنشد انا نحطها لكم هنايا نعاودها، هي فري دوسي على لا ديغي ديال لومبرانت، على لا ديغي دونبرانت. ديغي دونبرانت راه باردون ديغي دامورتيسمون، ديغي دامورتيسمون. باغا نحسب لامورتيسمون ديال شي حاجه غناخد داك الفري دونبرانت وغادي المونطون ديال الفري دونبرانت نقسمو على لا ديغي دامورتيسمون. غادي نمشي نرجعوا ليكزامان ونوريكم فين نلقاو هاد لانفورماسيون ديال لي فري دونبرانت. ديك تنفع المؤمنين نذكركم فين تلقاو هاد لانفورماسيون ديال لي فري دونبرانت. هاي قالوا لي كوميسيون relative à la formalisation des contrats de garantie sont de 30 4DH. هاد 30 4DH ها هي المونطون ديال لي فري دونبرانت ولا الفري دوسي ديال داك. المهم راه متعلقه بلومبرانت. راه كنمشي لهداك الديكيسمون هداك ليموبيليزاسيون اللي درت ليه ديكيسمون افيكتيف، كنقلب على المونطون ديال لي فري دونبرانت اللي فيه وكنقسمها على لا ديغي دونبرانت. هنا عندي غير عام طونك ما قالوا لي لا والو، كنقولوا لي شي حاجه عامين ولا ثلاثه نقسم على جوج ولا نقسم على ثلاثه ونمشي نحطها في الطابلو ديال لاكارت ديالي. نحط لامورتيسمون هنا راه كنعاودو كنقولها عندي لامورتيسمون ماشي ليكونومي ديال. دونك راه ما نضربهاش في 30% ولا نبدا نخربق. هنا قال لي لامورتيسمون دونك نشد المونطون ديال لي فري دونبرانت نقسمها على الديغي دامورتيسمون. وغنجي غادي نحط لامورتيسمون ديال هذاك لي فري دونبرانت ديالي، نمشي نقسم لهم عاوتاني لي زانتيغي دونبرانت ديال داك الماتيريال. موا لي زانتيغي دونبرانت الماتيريال وغتلاحظوا معايا هنا داير موا لانتيغي دونبرانت ديال لوتشياج. هنايا من غير داك مثلا هنايا الا بقيتو عاقلين معايا ليكزامبل 2016 2017 نرجعوا ليكزامبل 2016 2017 كانت عندي 3 ديال لي ماتيريال اللي انا جو ايزيت انتر لومبرانت و الكريدي باي بالنسبه ل 3 ماتيريال. ها هما 3 ديفيرون تيب دي ماتيريال كانوا عندي. نعرف واش نختار لومبرانت ولا الكريدي باي، لقيت نختار لومبرانت. دونك وانا دابا باش نوريكم غادي نديرو لاكارت ديال لومبرانت. مشيت حسبت ديكيسمون افيكتيف كيما قلت، لقيناه لومبرانت اللي مزيان ليا. نجي ندير لاكارت
خاصني لي زانتيغي. انا كيكون في القاعده كيقول لي غنقص لي زانتيغي فين نلقاوهم؟ فين ديجا اصلا كنا حسبناهم في الطابلو دو رامبورسمون دي زامبرانت. ها هو الطابلو دو رامبورسمون دي زامبرانت هو هذا pour les 3 types de matériel. طابلو دو رامبورسمون دي زامبرانت ماشي لانتيغي هو هذا. هو غادي نقص هاد لي زانتيغي هادو اللي عندي، يعني نكوبيو ونكوليهم. قلت لكم ما كنجيبش حاجه من عندي وما تنحسب ما والو، كنت ديجا داكشي مكتوب عندي، من غير شي بحال خيط دوسي المونطون كنحسبو على لا دوري دامورتيسمون. داكشي الحساب بسيط، ما كاين زعما شي حاجه. غنشد هاد لي زانتيغي ديالي 120 120 90 60 30 وندير لهم كوبي كولي ونديهم لاكارت ديالي اللي هي ها هي لاكارت. نجي هنايا غادي نحط لي زانتيغي دونبرانت ديال داك الماتيريال. غتقولي لي ايوا علاش زيد هاد لي زانتيغي دونبرانت؟ مثلا انا راه درت اكزامبل، ديروا اي حاجه لي زانتيغي دونبرانت على كونستركسيون ولا تيران ولا اي حاجه. نمشيو ناخذ اكزامبل حقيقي نيت. نمشيو هنايا عندنا في ليكزامبل قالوا لينا terrain ou construction financé à hauteur de 90% par un crédit d'investissement يعني empreinte. وكنا ديجا هنايا حسبنا طابو دو رامبورسمون دي زامبرانت. هو حسبنا ليه طابو دو رامبورسمون دي زامبرانت ولقينا لي زانتيغي. راه حتى هادو غنمشي ندير لهم في لاكاف، غنمشي نقصهم هاد لي زانتيغي اللي لقيت 132 104 72 130 غنمشي نقصهم عاوتاني. داكشي علاش انايا هنايا في الطابلو ديال لاكاف درت لكم ناقص لي زانتيغي دونبرانت ودرتها بين كولور مختلفه. علاش؟ حيت بالنسبه لهادوك لي زيموبيليزاسيون، بالنسبه لهداك التيران والكونستركسيون، اختارت الشركه انها ديرو بلونبرانت. دونك راه حتى هو خاصني ندخلو في لاكار، حتى هو خاصني نبين ليهم انه راه درتو بلونبرانت ونقص منو لي زانتيغي دونبرانت ديالو. كون قالت لي مثلا شي موبيليزاسيون، مثلا شي ما عرفتش اي موبيليزاسيون تعطيها لي وتقول لي راه صافي ديك الشركه قررت انها دير ليها لونبرانت، بلي نجي لاكارت ديالي خاصني نحيد منها لي خاصني نعرف راسي انه نقص لي زانتيغي. وما كننساش هادوك حتى دوك لي زانتيغي ديال دوك لي 3 ماتيريال حتى هما نقصهم، اللي انا اصلا باش حسبت في الديكيسمون ايفيكتيف ولقيت راسي راه خاصني نفينانسي دوك لي 3 ماتيريال بلونبرانت. دونك غنجي هنا وندير ناقص لي زانتيغي ديال داك لونبرانت اللي عندي ديال دوك لي 3 ماتيريال، ونجي عاوتاني لتحت ونقص منها هادوك لي زانتيغي ديال دوك لي زونبرانت ديال دوك لي زوطخ ايموبيليزاسيون اللي حتى هما درت ليهم لونبرانت. باش فهمتوني شنو بغيت نقصد. دونك بوغ ريكابيتولي شنو بغيت نقول لكم، انا وباش في لاكاف ابري فينانسمون ديال لونبرانت، اول حاجه كتمشيو تحطوا هي ريزولطا افون امبو. ثاني حاجه كتسولوا راسك، ثاني حاجه كتقلبوا عليها شنو هي اللي شنو هما الحوايج اللي كتقلبوا عليهم، هما لامورتيسمون. كتمشيو تقلبوا على لامورتيسمون دي فري دونبرانت. فيما عندكم شي امورتيسمون دي فري دونبرانت بالنسبه لهذوك لي زيموبيليزاسيون اللي درتو ليهم لونبرانت، تمشيو تحسبوا ليها لامورتيسمون وتحطوها. ثالث حاجه كتمشيو تقلبوا عليها هي لي زانتيغي دونبرانت، يعني تمشيو تقلبوا على كاع دوك لي زيموبيليزاسيون اللي عندكم في ليكزارسيس، سواء اللي كنتو حسبتو ليهم ديكيسمون ايفيكتيف دونبرانت، سواء اللي درتو ليهم طابلو دو رامبورسمون ديال لونبرانت، باش تقلبوا على لي زانتيغي اللي حسبتو في طابلو دو رامبورسمون دي زونبرانت واش تنقصوهم هنايا. هادشي اللي بغيت نقصد لكم من الاخر جيتكم دابا. من بعد غادي نمشيو تقلبوا على هادوك لي موبيليزاسيون ديك لا سوسيتي اللي صافي ديسيدات انها تديهم بالكريدي باي. ما كنهضرش على ديك دوك لي 3 ماتيريال اللي كانت السوسيتي كتيزيتي انتر لونبرانت والكريدي باي. تنهضر على الاخرين. هادشي بالنسبه للكريدي باي. علاش حطيت دابا هنا redevance annuelle réintégration d'amortissement de matériel financé par le crédit bail؟ هاد 3 هادو
هاد هاد الجوج هادو ديال الغودوفونس انويل و ريانتيغراسيون دامورتيسمون ما متعلقينش بهاديك لي موبيليزاسيون بهادوك لي 3 ماتيريال اللي مشيت درت ليهم ديكيسمون افيكتيف كانت بلومبرانت ولا بالكريدي باي، حيت صافي هادي انايا قررت انني نديرها بلومبرانت، يعني انا غادي ننسى داك الكريدي باي. انا نرجعكم ليكزامبل باش تفهموا عليا اكثر. المهم هادشي دابا كيدوخ، ولكن مع الخدمه غيبان لكم احسن. وما تخافوش غادي ندير لكم كوريجي ديال هاد ليكزامبل وغادي تفهموا اكثر. فهاد ليكزامبل هذا كانت عندي تيغان و كونستركسيون، الشركه صافي قالت لي غادي ديروا بلومبرانت مزيان. مشيت لاكاب نقص دوك لي زانتيغي ديالي، شفت هنايا ما عندي حتى في الدوسي دونك ما ندير لا امورتيسمون لا والو، ما نديرهاش في لاكاب. مشيت هنايا بالنسبه لهادوك لي 3 ماتيريال عندي فيهم واحد الحاجه هنا في السؤال الثاني في شوا فينانسمون ديكيسمون ايفيكتيف اختاريت انني نديرو بلومبرانت، يعني تنجي ليكزام ديالي في لاكاب كنضرب على هاد الكونطرا دو كريدي باي صافي ما عندي ما ندير بها، تنكروشيها هاد لانفورماسيون صافي ما بقاش عندي بها غرض. ملي تنوصل لهاد لا كيسيون ديال ديتيرميني لاكاب ابري فينانسمون، حيت انا في كيسيون 5 صافي جي ديسيدي كو ديك لي 3 ماتيريال غادي نفينانسيهم با امبران، دونك هادي تنضرب عليها ما تندخلهاش في لاكاب صافي، تندخل غير لي زانتيغي ديال لومبران اللي ديجا انا حسبتهم ديال الريمبورسمون دي زامبرانت بالنسبه لهاد لي 3 ماتيريال كنمشي نقصهم من لاكاب، و لامورتيسمون ديال لي فري دوسي حتى هما تنمشي نقصهم من لاكاب. تقولي لي ايوا ملي كتقولي لي انت نضربوا على ديك على داك الكريدي باي ديال دوك لي 3 ماتيريال وصافي انا قررت نفينانسيه بلومبرانت، علاش جيتي نو حطيتي الغودوفونس انويل وهاد الغودوفونس انويل متعلقه بالكريدي باي وهاد ريانتيغراسيون دامورتيسمون متعلقه بالكريدي باي؟ نقول لكم متفقه معاكم، انا هادو حطيتهم ماشي على هذاك على هاد كيف هاد حطيتهم ولكن ما عندهمش علاقه مع لي زيموبيليزاسيون اللي انايا ما عرفاش واش نديرو بلومبرانت ولا بالكريدي باي. انا هادوك صافي عندي بلومبرانت، انا كنهضر هنايا على هاد 3 بالنسبه لهادوك اللي على لي زيموبيليزاسيون اللي بالكريدي باي. مثلا كنت عندي هنايا في هاد ليكزامان هذا قالوا لي التيران والكونستركسيون درتهم بالكريدي باي، صافي ديك لا سوسيتي يديسيد انها تفينانسيهم بالكريدي باي، ما قالتش لي ايزيت اونتر كذا وكذا، صافي قررت انها تفينانسي بالكريدي باي. بحال ليكزام ديال 2015 و 2016 انا غادي نجي غناخذ دوك لي زانفورماسيون ديال الكريدي باي الغودوفونس ومسائل ديال الكريدي باي ونجي نحطهم هنا، تندير الغودوفونس انويل. لي غودوفونس انويل هما دوك لي لوايي راه كيكونوا عندنا في لي زانفورماسيون، و تندير لامورتيسمون دو ماتيريال فينانسي بار كريدي باي، يعني تمشي لامورتيسمون ديال داك الماتيريال، يعني تمشي لي دوطاسيون او زامورتيسمون و كناخذ داك المونطون ديال لامورتيسمون و تنحطهم هنايا. هادشي اللي تندير، وانا عاود نريكابيتولي لكم شنو مشى ندير. هاد الجوج هادو متعلقين بالكريدي باي، ولكن ماشي باي كريدي باي، متعلقين بهذوك لي زيموبيليزاسيون اللي صافي لا سوسيتي ديسيدات انها ديرهم بالكريدي باي، ما متعلقينش بداك الكريدي باي ديال دوك لي 3 ماتيريال اللي لا سوسيتي ايزيتات اونتر لومبرانت و كريدي باي، حيت صافي لا سوسيتي ملي تتوصل لاكاف راه ما كتبقاش ايزيتي، صافي هي راه اختارت انها تفينانسي بلومبرانت، يعني كريدي باي بور دوك لي 3 ماتيريال كتنساو. انا هاد الجوج هادو تنهضر على اوتر ايموبيليزاسيون اللي لا سوسيتي قررت انها ديرها بالكريدي باي، دونك داكشي علاش خاصها هنايا تقص الغودوفونس انويل وتزيد ريانتيغراسيون دامورتيسمون دو ماتيريال فينانسي بار كريدي باي وتعطيها ايغال ريزولطا افون امبو اولا واللي هي ريزولطا ابري فينانسمون.
غادي نعاود نشرح باش نصايب لا كارت ابري فينانسمون ديال لومبرانت. يعني ملي تنقول ديال لومبرانت يعني راه في السؤال قبل ديال ديكيسمون افيكتيف جي ديسيدي كو واحد لي زيموبيليزاسيون غادي نديرهم بلومبرانت. دونك غندير لا كارت ديال لومبرانت. مزيان اجي نحط ريزولطا افون امبو ما عنديش فيها مشكل، نجي غادي نحطها. ثاني حاجه كنشوف غادي نمشي نقلب على لي زامورتيسمون دي فري دومبرانت، يعني غنمشي نقلب على دوك لي زيموبيليزاسيون اللي تسلفت على ودو مشيت درت ليهم لومبرانت، واش كاينين دي فري دومبرانت ندير ليهم لامورتيسمون ونحطهم هنا ونقصهم ندخلهم دي سيني نيجاتيف. ثالث حاجه بلوتو كنمشي نقلب عليها هي لي زانتيري دومبرانت، يعني دوك لي زيموبيليزاسيون درتهم بلومبرانت، سواء هادوك لي زيموبيليزاسيون لي صافي لا سوسيتي ديسيدات انها ديرهم بلومبرانت كنمشي نقص ليهم لي زامبرانت لي زانتيري ديالهم، سواء هادوك لي 3 دوك لي زيموبيليزاسيون بحال هادوك لي 3 ماتيريال اللي انا جي ديسيدي انني نديرهم بلومبرانت. صافي قررت نديرهم لومبرانت نقص ليهم لي زانتيري دومبرانت ديالي. ابري خامس حاجه تنمشي تنشوف هي من غير هادوك لي زيموبيليزاسيون اولا هذيك الايموبيليزاسيون اللي كانت عندي غير وحده ولا كانت عندي جوج ولا ثلاثه، من غير هادوك اللي انا صافي كانت عندي فيهم مشكل قررت نختارهم بلومبرانت، دوك صافي اختاريت لومبرانت. يعني ما تنبقيش تنهضر في هادوك على الكريدي باي، تنهضر على اوتر ايموبيليزاسيون اللي لا سوسيتي قررات 100% انها تفينانسيهم بلومبرانت باردون بالكريدي باي، صافي ما عندهاش مشكل. قالت لك هادوك ديرهم مثلا شي تيران ولا شي كونستركسيون، قالت لك بغات ديرها بالكريدي باي، ما تشاوراتش معاك، ما قالتش اختار ليا ولا شي حاجه، بغات ديرها بالكريدي باي. صافي غادي تجي تحط ليهم لي ريدوفانس تنقصهم وتزيد عليهم ريانتيغاسيون دامورتيسمون دو ماتيريال فينانسي بار كريدي باي وتعطيك ريزولطا افون. وباقي ما كملناش، غادي نمشيو نكملوا نلقاو ريزولطا نيت ابري فينانسمون. كيفاش نديروا ليها؟ نشدو هاد ريزولطا افون امبو، دوك لي ريزولطا اللي يخرجوا لينا هنا ونضربهم 100 ناقص لو طو دي اس عطيني ريزولطا نيت ابري فينانسمون. طو دي اس راه كيكون معطي لينا. من بعد نزيد عليها دوطاسيون دانفيستيسمون. هاد لي دوطاسيون دانفيستيسمون حتى هما تيكونوا عندنا كيفاش شنو فين كيكونوا عندي هاد لي دوطاسيون دانفيستيسمون، راه هما نرجعكم ليكزامبل نوريكم فين عندنا لي دوطاسيون دانفيستيسمون. ها هما الطابلو ولا مشينا للطابلو دامورتيسمون نلقاو لي دوطاسيون دامورتيسمون. ها هما توتال ديال لي دوطاسيون 450 330 231 231 231 هما لي دوطاسيون ديالنا. دونك غادي نمشي غندير لهم كوبي كولي وغادي نحطهم هنا. من بعد غادي نزيد لي زامورتيسمون دي فري دومبرانت. هادوك لي زامورتيسمون اللي كنت انا ديجا هنايا نقصهم، كنت نقص هاد لامورتيسمون دي فري دومبرانت مورا باش نحسب الريزولطا نيت وتنحط لي دوطاسيون دانفيستيسمون، تنزيد هادوك لي زامورتيسمون اللي انا نقص هنايا. يعني هادي اللي نقص هاد لي زامورتيسمون اللي نقص هنا تنشد نيت هما هادوك لي مونطون نيت وكنعاود نزيدهم هنايا، كندير زعما شي حاجه. ومن بعد غادي نقص هادوك دوطاسيون دانفيستيسمون دو ماتيريال فينانسي بار كريدي باي. وانا كنت هنايا درت واحد الريانتيغاسيون، زدت واحد لي زامورتيسمون دو ماتيريال فينانسي بار كريدي باي. دوك اللي متعلقين بكريدي باي في الاول كنزيدوهم، مي من بعد مورا الريزولطا نيت خاصني نقصهم. وبالنسبه لامورتيسمون دي فري دومبرانت في الاول كنقصهم من بعد كنزيدهم. راني نقصتهم هنايا وتعطيني لا كارت ابري فينانسمون، تعطيني المونطون هنايا بحال هكا راني نكون ساليت لا كارت ابري فينانسمون ديال لومبرانت. ها هما القواعد اللي تيكونوا عندي واللي غنبقى خدامه بهم.
ونعاود نقول لكم واحد الامر اللي عارفه انه الناس كيدوخوا فيه وكينساو. بالنسبه لهذا الشيء لامورتيسمون دو فري دومبرانت ولي زانتيغي ما فيهمش مشكل، عاد تمشيو تقلبوا على لامورتيسمون دو فري دومبرانت كيكونوا عندكم. لي زانتيغي تمشيو تقلبوا عليهم تلقاوهم في طابلو دو رامبورسمون دي زامبرانت، غير تشدوهم وغتحطوهم. تبقى ديال الكريدي باك. كونسيرنون الكريدي باك كيدوخ شويه، غتقولوا هذه لاكارت ديال لومبرانت شدانا ندخلوا فيها الكريدي باك. خاصني ندخل فيها داكشي ديال الكريدي باك الا كان عندي مثلا يقول لي شي تيران ولا شي كونستركسيون ولا شي ماتيريال درتو بالكريدي باك، صافي ديك لا سوسيتي قررت انها ديرو بالكريدي باك. خاصني نبين ليها انه راه هو كاين حتى داك ليموبيليزاسيون راه كاين، يعني في لاكارت ديالي خاصني ندخلو، خاصني نقسم منو لي رودوفونس ونزيد الريانتيغراسيون دامورتيسمون ديال داك الماتيريال ديال ديك ليموبيليزاسيون. نقول لها ها هي انا حطيتو لك في لاكارت. مي الا ما كانش عندي داك ما كانش عندي داك شي ايموبيليزاسيون دارت في لا سوسيتي بكريدي باك، ما كنديرش هاد الجوج هادو عادي. وما كاع ما كانش عندي شي انتيغي ديال ما كانش عندي حتى ايموبيليزاسيون ما درتوش بلومبرانت، راه ما كنديرش لي زانتيغي، راه كنمشي على حساب لي زانفورماسيون ديالي. وهذاك واهم حاجه حتى هي نزيد نقولها لكم ونعاود ناكدها، ليموبيليزاسيون اللي كتكوني نتي ولا نتا درتي الدور ديال لا سوسيتي واختاريتي وقررتي انك ديرو بلومبرانت، ومن خلال هذاك ليتود اللي درتي وداك الديكيسمون ايفيكتيف اكطواليزي اللي حسبتي لقيتي اللي صغير هو لومبرانت، يعني راه صافي راه انت ديك الساعه قررتي ان داك الموبيليزاسيون ديرو بلومبرانت، يعني راه كتنسى حاجه سميتها الكريدي باي فيه، يعني راه صافي ما ديرش ليه ما تجيش هنا ودير ليه تنقص الغودوفونس ديالو وتزيد عليه لامورتيسمون. لا، هادشي اللي بغيت نقول لكم وهادشي اللي بغيت ناكد عليكم. دونك عارفه راه شويه كيدوخ، وفي ليكزارسيس غادي يبان لكم الفرق وغادي يبان لكم كيفاش. غادي نحاول نخدم معاكم اكزارسيس في لاكاف باش تعرفوا كل حاجه كيفاش غادي نصايبوها. اللي مهم انكم تشدوا غير لي ريلاسيون ابري وتزيدوا تفهموا اكثر. نتمنى هذا الفيديو يكون كتستافدوا منه، وما تنساوش ليسيمو فو كومونتير وابونيفو بارطاجي لي ماكس. او ريفوار على بروشين فيديو اللي غيكون لوبجيكتيف ديالو نكمل لاكاف ابري فينانسمون مي كونسيرنون كريدي باي. او ريفوار على بروشين فيديو.